صلاة القيام ثابنا بثابكم ثابت. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر أن لا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة السوء والله سميع عليم ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول ألا إنها قربة لهم سيدخلهم الله في رحمته إن الله غفور رحيم والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مرضوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون لا تقم فيه أبدا لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم
جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم حكيم. الله. سمع الله لمن حمده. الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. ما كان للنبي والذين آمنوا معه أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون إن الله بكل شيء عليم. إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح إن الله لا يضيع أجر المحسنين. ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون. الله.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. ألف لام را تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على
العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا كذلك نجزي القوم المجرمين ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاء نأت بقرآن غير هذا أو بدله قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به فقد لبثت فيكم عمرا من قبله أفلا تعقلون فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله
قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض سبحانه وتعالى عما يشركون وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه فقل إنما الغيب لله فانتظروا إني معكم من المنتظرين وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا قل الله أسرع مكرا إن رسلنا يكتبون ما يمكرون هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون إنما مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم الله سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أما بعد. Allah subhanahu wa ta'ala addressed 6 categories of people by fasting. Allah subhanahu wa ta'ala ordered fasting, but only 6 categories are being addressed by this order of fasting. And as we explained this before in the pre-Ramadan lecture, but because it wasn't the same crowd attending these lectures, so inshallah we'll explain in details. I'm going to mention the question that was also asked after this. So Allah subhanahu wa ta'ala made fasting mandatory upon every Muslim, adult, sane, resident, capable. And the 6th category is pertaining women, meaning pure and free from the menstruation or the postpartum bleeding. So 6 categories. If you are in these 6 categories, then you are addressed by fasting. Every Muslim, meaning that non-Muslims are not addressed by fasting. The question that was asked, we also answered this question in the pre-Ramadan lectures. Those who are working in the food serving, either working in restaurants, serving food, or maybe they're volunteering in any food shelves or whatever, any service that provides food for non-Muslim during the daylight of Ramadan. Is that okay or not? So as we mentioned in this general rule, Allah subhanahu wa ta'ala made fasting obligatory upon every Muslim. In this case, the scholars have 2 different opinions. They said that the non-Muslims are also addressed by fasting, and some scholars say that non-Muslims are not addressed by fasting. So the scholars will say that the non-Muslims are not addressed by fasting in the first place, because even if they fast, it will not be accepted from them. Then you have to be a Muslim. You have to be Muslim first to be able to fast, and then so fasting can be accepted from them. So even if a non-Muslim fasts with us, for example, we see non-Muslim come and have an iftar with us, and some people with their colleagues or their workmates or their classmates, they fast with them. They like the idea that they refrain from food and drink from some time to some time. Even if they do that, it could be they do it for any health reason, but religious-wise, fasting will not be accepted from them because they are not Muslims. So in this case, according to this opinion, it is okay to serve non-Muslims during the daylight of Ramadan, serve them food, because fasting are not obligatory upon them in the first place. Whereas some other scholars say that they are addressed by fasting. Even though if they fast, fasting will not be accepted from them, they're still addressed by fasting. And they are addressed by the 5 pillars of Islam. So on the day of judgment, they will not only be blamed for not fasting, they will be blamed for not being Muslim, not saying the Shahada, not praying, not giving the Zakah, not fasting, not performing Hajj. So, and they gave a good example. They said, if you, for example, order someone to build you a 5-story building, if you order someone to build a 5-story building, he cannot build the 4th floor before he can build the 1st one. All right? But if he didn't build the entire building, you're going to hold him accountable for the 5 stories. You're not going to hold him accountable for the 1st floor only. So they said they are addressed by fasting. They are addressed by fasting, although if they fast, fasting will not be accepted from them. So according to one of the opinions, it's okay to serve food for non-Muslims in the daylight of Ramadan, if we go with the opinion that they are not addressed by fasting. Right? And this is for the food that's ready to eat, serving food that's ready to eat. Whereas the people who are working in stores, for example, that serve food to go, the food that's packed, anything that can be eaten, candies or whatever that, they take it and they go. There's nothing wrong with this at all according to the consensus, because they take the food, whatever the food item is, and they leave. Not necessarily they're going to eat it now, they may eat it later. Some Muslims even do their shopping in the daylight of Ramadan. So that doesn't mean that they eat it in the daylight of Ramadan. So we're talking about the food, serving food that's ready to eat, like in restaurants, dining in. This is what we're talking about. The scholars has 2 different opinions. One opinion that fits our condition here the most, which is, that the non-Muslims are not addressed by fasting, so it's okay to serve them
because they are not addressed by fasting. But this opinion also says that it's not okay to serve Muslims, to serve food to Muslims in the daylight of Ramadan. So Allah subhanahu wa ta'ala made the fasting mandatory upon every Muslim, sane, a person of a sound mind, adult, a person who passes the age of puberty, resident, a person who is not a traveler, capable, a person who is capable of fasting, meaning he's not sick, he doesn't have any disability that may prevent him from fasting. The sixth category, free from menstruation and postpartum, and that's regarding our sisters. If the person was not addressed by fasting before and then he became addressed by fasting, he needs to immediately start fasting. For example, if we had it here before, a Muslim comes, for example, in Jum'ah prayer, I'm not a Muslim. A non-Muslim comes to Jum'ah prayer to become a Muslim, to return the Shahada. Okay? Immediately he's addressed by fasting. What he needs to do is he needs to refrain from eating and drinking. But does he have to make up for this day? He doesn't have to make up for this day. So he can start fasting at Jum'ah time and continue fasting for the whole day. He doesn't have to make up for this day because before that he wasn't addressed by fasting. Before that he wasn't even addressed by fasting. The same thing if the little child grew up in the daylight of Ramadan. I'm not sure how that can happen. Or maybe he starts showing the sign of puberty during the daylight of Ramadan, that he's addressed by fasting. He needs to refrain from eating and drinking immediately, and he does not have to make up for this day. The insane person, if he regains his sanity during the daylight of Ramadan, then he needs to start fasting immediately, and he does not have to make up for this day. Whereas some other categories, like the traveler, if he comes back home during the daylight of Ramadan, the traveler is given the permission to break his fast. He took the journey, he arrived home in the midday, for example, before Maghrib. So some scholars say he's not fasting already. So some scholars say he still has to refrain from eating and drinking, even though he's not fasting. Whereas the correct opinion that it doesn't matter because he's not fasting anyway. He still have to make up for this day anyway, and he doesn't have to refrain from food and drink when he arrives. But he has to make up for this day later on. The same thing for the sick person. If he becomes healthy in the daylight of Ramadan, he needs to immediately what? He needs to make up for this day. Some scholars in the Hanafi madhab, they say he has to refrain from eating and drinking, and he has to make up for this day. The correct opinion, he does not have to refrain from eating and drinking because he's not fasting already, and he has to make up for this day anyway. The same thing goes with the woman if she becomes pure from menstruation or from postpartum in the daylight of Ramadan. She may take a bath and start praying, and she will have to make up for this day along with the previous days before after Ramadan is over and before the next Ramadan, and she doesn't have to refrain from food and drink for the rest of the day. Right. So the question is the question that was asked about the food handling or the serving food during the daylight of Ramadan. According to the opinion that says that the non-Muslims are not addressed by fasting, it's okay to serve, but not okay to serve to Muslims. I'm not sure how can that be handled if you ever encounter this here, but this is the opinions of the scholars. Any questions before we start? What do you mean by serve? You mean like buying them food? No. If you are serving, like you are in a restaurant, serving food that's ready to eat. So how about if you're working with colleagues and you are like the big boss and you take them out, like usually each month you take them out in the daytime and they're all non-Muslims. Are you allowed to buy them food in the daylight, but they're not Muslims? That would be the same exact thing. Same exact thing. It's okay to do that if they are non-Muslims. The same exact thing. But don't buy to Muslims food. Right. Hello, you have a question? So if I work like Starbucks, for example, and some person come in and I say, "What's your name?" I write Abdullah. No, he's Muslim. So okay. Well, you're gonna have to work that out with your manager. Hello, someone said Muhammad
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون قل من يرزقكم من السماء والأرض أم من يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنى تصرفون كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنى تؤفكون قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق قل الله يهدي للحق أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أم من لا يهدي إلا أن يهدى فما لكم كيف تحكمون وما يتبع أكثرهم إلا ظنا إن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله شهيد على ما يفعلون إن الله عليم بما يفعلون وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين أم يقولون افتراه قل فأتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله كذلك كذب الذين من قبلهم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون ومنهم من يستمعون إليك أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون
ولكل أمة رسول فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله لكل أمة أجل إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون قل أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون أثم إذا ما وقع آمن